بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لمن به الهداية ومنه الدراية وإليه الغاية، والصلاة والسلام على مصدر العلوم والحكم مرجع الخلائق والأمم، وعلى آله وصحبه التابعين في ملته الناشرين لدينه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. بعد الحمد على الله والثناء على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، جاء أعزائي الأعضاء ورئيس الحفلة وسائر المعلمين والطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أريد سألقي أمام حضرتكم خطبة وجيزة باللغة العربية، والمحور الذي أريد أن أتحدث عنه في هذا اللقاء هو الفتن المعاصرة وحلولها. تطلق الفتنة باللغة العربية ويراد بها عدة معان: الاختبار والمحنة والمال والأولاد والكفر، وهكذا في الاصطلاح ما ينشأ عن الاختلاف في طلب الملك حتى لا يعلم المحق من المبطل. أيها السامعون الكرام، هناك فتن كثيرة، مثلا فتنة الجهل وفتنة الغامض وفتنة من ينتقد الحديث وفتنة من ينتقد الإمام الأعظم، ولكن الفتن الكبرى بين هذه الفتن هي ترك الجهاد. قال الإمام النووي في حديث: بادروا بالأعمال فتنة، الحث على المبادرة إلى الأعمال الصالحة قبل تعذرها والاشتغال عنها بما يحدث من الفتن الشاغلة المتكاثرة المتراكمة كتراكم زلام الليل المظلم. ووصف صلى الله عليه وسلم نوعا من شدائد تلك الفتن، وهو أنه يمسي مؤمنا ثم يصبح كافرا ويكفر، وهذا لعظم الفتن ينقلب الإنسان في اليوم الواحد هذا الانقلاب. يا أصدقائي وزملائي الكرام، متى ترك المسلمون الجهاد انهزموا، وعندما جعلوا الجهاد منارة لأنفسهم كانوا يحكمون العالم دائما وينتصرون. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث بنفسه مات على شعبة من النفاق. ولا شك أن ما يصيب المسلمين من فجيعة وبعلة ترك الجهاد أو بسبب الخشية على حياتهم، كما قال الله تبارك وتعالى عنهم: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فأمر بالجهاد وهو مكروه للنفوس، لكن مصلحته ومنفعته راجحة على ما يحصل للنفوس من ألمه، بمنزلة من يشرب الدواء الكريه لتحصل له العافية، فإن مصلحة حصول العافية له راجحة على ألم شرب الدواء. يا رئيس الحفلة، علاج هذه الفتنة وحل هذه الفتنة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا وعدوا عليها بالنواجذ. وإذا تحدثنا عن الحل للفتن فالفتنة الكبرى هي نحن، لأننا لم نخبر الناس عن الإيمان ولم نخبر أهلنا بما يعتقده أهل السنة أن لدينا هذه الفتن. كما سبق أني قلت إن ترك الجهاد هو أكبر فتنة ويروج لنا اليهود بسببها، والآن حل هذه الفتنة أن نبدأ الجهاد مرة أخرى من جديد. ومتى بدأ الجهاد يولد خالد بن وليد، وعلى هكذا صلاح الدين الأيوبي، وعلى هكذا طارق بن زياد بين المسلمين. أيها الإخوة، ولا بد مرة أخرى من جديد إعلان الجهاد من جديد، ونأمل أن تنتهي كل الإغراءات أيضا. هذا هو المرام، والله أعلم بحقيقة هذا الكلام فقط. السلام عليكم.